أصعب حاجة هي دير تحاليل الحمض النووي لولادك وتلقاهم ماشي ولادك، كيف ما وقع مع هاد المرة اللي كتشوفوا. قصة غريبة. الحمض النووي هو اللي كيحدد البصمة البيولوجية ديالنا، ولكن هاد المرة كان هو السبب في التدمير ديال حياة بريئة. ليديا فيرتشايلد هي امرأة أمريكية في 2002 من بعد ما طلقات من راجلها اللي ما كانتش مفاهمة معاه، قدمت طلب للدولة باش تحصل على الإعانات الحكومية لولادها. كانوا عندها 3 ديال الوليدات وهي حاملة. طلبوا منها الإجراء ديال التحاليل الحمض النووي باش يعرفوا هذوك الوليدات واش ولادها ولا لا. الصدمة، الولاد ماشي ولادها. الطليق ديالها النتائج متطابقة معاه هو الأب، أما الأم ماشي هي الأم البيولوجية. اتهموها بالنصب والاحتيال وأنها غير خاطفة دوك الوليدات. ليديا لقات راسها في كابوس مهدد بالحبس وغياخدوا ليها ولادها اللي ولداتهم من كرشها غيمشيو ليها. ليديا ديك الساعه كانت مازال حامله بالولد الرابع، فالقاضي حكم باللي غيتسناوها حتى تولد وغيكون هذا الولد هو الدليل الفاصل. ولدات الولد وهما مراقبينها رقابه شديده، وخداو عينات منها ومن الرضيع، والنتيجه كانت صدمه. هذا الولد اللي تزاد ما عندوش الحمض النووي ديال الام ديالو. كلشي كيقول ما يمكنش، مع ان الاب هو الاب نفسه، دائما التحاليل مطابقه معاه. كيفاش الحل ديال هذه القضيه اللي تحلات بالفضل ديال واحد المحامي وطبيب ذكي مختص؟ فعلا ليديا ما كانتش كذابه. ليديا كانت كتعاني من واحد الحاله نادره كتسمى الخيماريه. ليديا كانت توأم هي واختها، وكبرات وهي عندها 2 ديال الشفرات. الشفره الاولى كاينه في الخلايا ديال الام والدم والجلد والشعر، وهي اللي داروا التحاليل ديالها البوليس ولقاو انها ماشي الام ديال الوليدات. اما الشفره الثانيه كاينه في المبايض والجهاز التناسلي. بيولوجيا ليديا كانت كتولد وليدات حاملين الجينات الخاصه بختها. سبحان الله. وعاودوا التحاليل مره واحده اخرى وخداو عينه من الرحم ديالها وخرجت مطابقه 100%. سبحان الله. هاد الحاله ديال ليديا هي ثاني حاله في العالم. ما تنساوش تقولوا لنا الراي ديالكم في هذه الحاله. وبالنسبه للناس اللي غيقولوا هذا الشيء كذوب، دخلوا لجوجل وكتبوا هذه الحاله، غيطلعوا لكم الاف ديال المقالات على هذه الحاله وعلى ليديا. الى عجبتكم القصه ما غتخسروا والو الا اشتركتوا في القناه ودعمتوني بلايك وخليتوا لي تعليق. شكرا، والى فيديو اخر باذن الله.